warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ما شاء الله. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهلا. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ما شاء الله. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. الله وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من
الصالحين. الله أكبر. عليه الصلاة والسلام. سبحانك إني كنت من
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان والنجم والشجر يسجدان صدق الله العظيم.